معقولة انا من الصفر راح ابدي، وهيج اقعد وما القى دمعة بخدي؟ مو صعبة اذا نتفائل وننسى الراح، بس صعبة من الصفر ترجع تبدي. بالفرح كلهم يم خير الصحبان، بس بالحزن بس انا وحدي العندي. وما تقبل هاي الفترة ما اتوقع، وهاي الخدود تعودت بس تنقع. تشوفوني هادئ، هذا حال المصدوم، يقضي العمر ما يحكي شي بس يسمع. بس يسمع. هذا الضياع البية واصل لي وين، مرات انسى لبيتنا شلون ارجع، ومرات اظل بالغرفة عايش معزول. كلش طبيعي ايام اظل ما اطلع. باخر لقاء كامل رحت لي وفرحان، وش احكي لكم، رديت منه مقطع. لا تنسى عند حكاية حاكيها هواي، والله العظيم المثل ما يتودع.